يو السلام عليكم الدراري والدريات، الدكال سنة سعيدة باش ما تمنيتو ان شاء الله بالخير والفلوس وكل واحد داك الشيء اللي خاصو يلقى في هذه السنة الجديدة ان شاء الله، وبالصحه والعافيه. من طبيعة الحال الصحة راه هي كلشي. المهم حنا راه درنا عاوتاني اول فيديو في 2025. كنتمنى من عند الله ديروا شي abonné، شي j'aime، شي commentaire زوين، و باش نزيدو حتى حنا لقدام ونكبروا هاد la chaîne ونبداو بعض les فيديوهات. نطلقوها شوية السراح، نضحكوا شويه، شوية ديال التفليه، شوية ديال المعقول، وداكشي راه مخلط. ما تمشيو فين، بقاو معنا. يا بسم الله يا فتاح يا رزاق. السلام عليكم. هادي حلاقه، هادي كتحلق، سير على الله. خويا دخل دخل، تفضل، مرحبا. اختي، واش قلبتوا صالون العيالات؟ لا خويا، غير السيمو مريض وشاده في بلاصتو انا هاد الايام. يا ربي هاد السيمو يطول في المرض. مرحبا، جلس. الله يحفظك. راه باغي يحسن الشرع، محسن اصلا. ها هو باغي، ملي شاف الدري باغي يدخل. اختي. ارتاح ليا مع راسك. الله يرحم والديك. تبغي نجيب لك شي قهيوه؟ الله يحفظك باش ما سخاك الله. ولد الحرام السيمو كاس ديال الماء ما كانش كيجيبوا لنا ديال الروبين. قولي اش من حسنه تبغي دير؟ انت تعرفي، انت فهمتي، انت. زعما اختار انت اللي لا. بغيت. لا لا والله من نتقدم قدامك. آه، انا كيبان ما عندوش مشكل. المهم انت دابا حسني ليه وقيس ليه راسو، هادي راه بخير. لي الصراحة الزغب ما كيشكلش مشكل بقدر ما كيشكلوا هادشي حبيبات عندك هنا وهذا. انت اللي عارف. المهم دابا انت خصك دير واحد soin visage باش الاعصاب ديالك يتهدنوا. الله يحفظك، لا ما كاينش مشكل، فهمتي، وقت ما. ايوا غنعطلوك شويه. لا. لا. لا لا، مسالي، انا مسالي. d'accord. يلا اجي معايا. راه مزيانه اللي تعطل هو، داكشي اللي بغا هو. اجي نبداو les soins. مرحبا مرحبا. انت دابا هاد ال gommage اللي كندير لك باش تنقى لك البشرة شويه. الله يحفظك، انت قلت لك عارفه مصلحتي. داكشي اللي كاين. المهم انا دابا خدامه اصلا déjà في واحد الصالون كاين حداهم هنايا. ايوا وقال لي السيمو مسكين مع مريض عنده واحد العمليه، قال لي شدي ليا بلاصتي، غادي غير يولي مزيان وغادي نمشي انا في حالي. شنو؟ غيولي مزيان ونمشي انا في حالي. الله يعطيه الموت. يلا ها انت دابا جاتك شي 2500 درهم، حق غنقد معاك نخليك 2400. لا لا، خليها 2500، علاش تنقصي؟ بصح؟ ويلي، انا نعطيك 3000 درهم كاع، ماشي مشكل. اه، الله يخلف عليك. قولي لي، خلي لي ال numéro. اه؟ ال numéro de compte. ها هو داكشي اللي هو. اه واخا. نصيفط لك. غنخلي لك ال numéro de compte السيمو، ماشي انا اللي كنتخلص. ياك؟ اه. وصافي، نقصي داكشي اللي كنتي غنقص. في المحكمه، فهمتي، كطرا الهضرة كدور، الناس كبار كيدوروا الهضره، الناس خرج عليا. ناري الياس خرج عاوتاني الدراري. واخويا الياس، نقول لك انا جمع فمك وعرف شنو تقولوا، الله يسهل عليك. هادشي اللي نقدر نقول لك انا، ولكن الواحد فهمتي يضربو قيس. ماشي اخويا، الناس بداو يمشيو صحابي، تيمشيو لمولاي عمر. واش مولاي عمر صاحبي في الاطلس؟ مولاي عمر واش صاحبي كاين في الشينوا كيبيعوا ويشريو، الله يسهل عليهم. دابا يجمعوا عليا الجمعيات ديال الشينوا كيبيعوا، الله يسهل عليهم. درب عمر تنوضوا تمشيو الصحافة عند درب عمر، تجمعوا دوك الناس امازيغ مساكن اللي خدامين تما غاديين في التطور ديال البلاد، الله يسر لهم. يزار المقطع يبدا يقول لك ربيناه ربيناه، صافي قولوا حنا نهضروا معاهم من قلبنا وما يهزوا دابا هاد الريال هاد. الياس خويا، عرف شنو تقول، الله يسهل عليك، هذا ما نقدر نقوله لك. خدمت في طاكسي صغير، اول كورسه. ما كاينه ثقة، راه ما عمرها كاين ثقه. اول كورسه، يعني باقي ما كنعرفش داكشي ديال الطاكسي. قلت نديباني بالطاكسي بين ما en attendant زعما نرجع ولا شو. لقيت واحد المراة وراجلها ركبوا معايا من ليساسفه، قال لك دينا لابراهيم الروداني واحد laboratoire، وانا جايبهم في الطاكسي بحالكم من laboratoire، جايبهم واحد شوية وجاية المراة كتبكي، جاية كتبكي وكيقول لها دابا اللي عطا الله عطاه وهذا وهذا وهذا. ومن دخلت معاهم في الهضرة قلت لك ما كاين باس، قال لا دابا ولدنا غادي يفتح ودابا التحليلات وسميتو، وهي خايفة على ولدها، كان عنده شي ثقبه في القلب، واحد فيلم داروا لي. المهم انا جاي معاهم بحال قلت لهم يكون على خير ان شاء الله وهذا وهذا. ملي وصلت لتما كاين في ابراهيم الروداني، ملي كنت نجي من ليساسفه ما يمكنلكش تقطع علينا، كاين واحد ال souterrain، حطيتهم تما. قال لي عرفتي حطني هنا بلا ما تجيب الدوره، حطني غير هنا الله يجازيك بخير، انا غنمشي نجيب. قال لها راه الفلوس. قالت لي كيفاش الفلوس؟ كيفاش؟ علاش ما زدتيش؟ علاش ما ديتيش فلوس؟ حطيتهم لك. قال لي انا بداو كيتغاوتوا، هو يقول لي غادي تردنا خويا، قلت له غادي نردكم. كان السبت مع 12، مع 12. قال لي غادي تردنا خويا، قلت له نردكم ما كاينش مشكل. قال لي والله يجازيك بخير، عطيني باش نمشي نخلص نجيب ناخذ تحليلات وتردني راه نخلص لك كل شيء. قلت انا زعما انا دقه مزيانه هذه هي هذيك. قلت لي شحال؟ قال لي راه شي بين 40 ولا 50. قال لها شحال؟ قالت لي وانا كان لي 10000 قال شي حاجه. قلت لها 10000 ريال، 10000 ريال فيها كل شيء. وهضر بزاف على النية وبزاف على الثقة وبزاف على لا انت ما كتعرفو ما كيعرفك وهزيتي، لا راه بزاف. عطيته 10 اللي بقات معايا المراه. هو مشى غادي كيجري كيجري بحال هكذا، وتجبد لي المراة واحد الورقة وتقول لي: شوف هذا الحمق، هانت ها الورقة باش غادي يجبد التحليلات، ها هي كاينه، ما داهاش. انا قلت لها: ايوا زيدي، ها انت عرفتي laboratoire. قلت لها واش انا ما نخليش طاكسي؟ قلت لها: انت سيري قطعي ديها لي وانا كنتسنى. مشات قطعت، انا ما غفلت. اي قلبوا قلبوا، والله تخدموا ديال بصح، ما عندهم ما يدير. وبقيت تما كنتسنى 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 كنتسنى، درت طلعت laboratoire، طلعت laboratoire. السلام عليكم، السلام. قلت له: الله يخليك، شي مراة وراجل. قال لي: اخويا، حنا راه كنديروا اشغال، خدامين كيديروا transformation، ما كاين لا هادي ولا هادي. لا laboratoire لا والو. ولكن الحمد لله، من بعد رجعت للشركه، من دوزت. جاتك بعدا 500 جات درهم. 500 درهم. وشحال؟ لا، 500 درهم زائد ال compteur. لا، ال compteur هذاك خلص انت. السي وهبي بن كيران تيقول لك بانه الا ما درت 24. السي بن كيران تيقول لك بانه انتم درتوا بهذه القضية جريمه. الناس في العروبيات، في الجبال. عندهم البنات 16 عام، 17 عام، يعني بالغين. باغيين يتزوجوا، والا ما فتحتوا لهم الزواج من قال لك وهبي يرد على بن كيران، سير. الناحية القانونية تيديروا ال contrat وتيوليو عايشين بدون قانون وكذا. وزواج الفاتحة انا وغيره. ما كنديرش السياسه، ما تديرش القرار. شنو قال بن كيران؟ بن كيران يقول حتى الغدا اش كاين. قال لي ما كنديرش السياسه، وشنو كدير السي وهبي؟ ما كديرش السياسه. كان 13 واحد في البرلمان. لا لا، كندير انا قناعتي. بن كيران كيتكلم، كيهضر، كيقول اللي بغى، داك شغلو، يقول اللي بغى. ولكن يقدر يكون عنده الحق في شي امور، زعما في الشريعة راه الواحد ضابط. كيكون عنده الحق نتذكروا. راه ضابط دابا انا الأمور مؤمن في بان الشريعة. داك الشيء شكون اللي ضابط؟ ضابط الامور ديال الشريعه. شكون اللي بمعنى ما ضابطها؟ السي بن كيران ما كيتكلمش من فراغ. اي والله السي اغفر بن لنا كيران. ولك. قال والله الله يغفر لنا ولك. قال شنو ضابط؟ والله يغفر لنا ولك. اعلام وهبي اعلام. السي وهبي بن كيران تيقول فين غادا اختي؟ سلام. عليكم السلام. فين غادا الشريفه؟ لا تا خويا. مول الطاكسي عاوتاني، سير اخويا. نطلع ونجلس ونت installa ونقول لك فين غادا. انت راه طاكسي ماشي طوبيس، على انت غادي من واحد الطريق، فين ما بغيت غادي تديني. واخا اختي، فين غادا؟ مالك اخويا على هاد الشبوق؟ انا شتي خوتي كزاره معروفين، عمر شي واحد فيهم تجرأ وسولني فين غادا. نقول لك انت براني، انا فين غادا؟ اختي، راه خصني نعرف فين غنديك اختي. سير عند صفيه خالتي. نعم. شوف سيدي عبد الله بالحاج من الزريعه، العمارة اللي ملاصقه معاها عندهم grillage. قالت لها ما تسولنيش فين غادي، وراك طالع على الطاكسي وفي ترى بزاف. حمر تما كاينه، وقف. عندهم دفة ديال الحديد فيها 88. لا. 97. الشريفه، واش انا حافظ الدفوف ديال عباد الله والله؟ باش اخويا طاكسي، مالك ما دوزش ال permis de la confiance؟ اختي، الله يرحم لك الوالدين، قولي راه درستي غادي نديك، الله يرحم لك صافي. الوالدين. عرفتي اش دير اخويا؟ سير good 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 good، تنقول لك very good، صافي تما انا غادي نهبط. very good. شكرا شويه. شي مول الطاكسيات ولا كيعانيو صراحه، الله كيعانيو، ولكن كاين شي وحدين راه بزاف. بشوية اخويا. اختي، غادي السرعه. بشوية اختي. السرعة السرعة تقتل. عندك المراة عندك المراة. الشريفه، واش بغيتي تقلبينا؟ بشوية، ريحها. بشوية. الشريفه، الله يرحم لك الوالدين. دفعي دفعي. ولا ايوب راه وقفت ليا في الخلا، ما عرفتش ايوب ما بغاش تحرك، ما بغات démarrer ما والو. نحل ال capot؟ واخا واخا، بقى معايا واشرح ليا شنو ندير. انا حليت ال capot، ها هو. الغابة اللي ولا فيا هاد الايام، سير. اي انا حليت ال capot دابا. الماء هو كاين، ها هو كاين. كنت شربت منه شوية ولكن باقي ينفع ينفع. كيفاش ما ديال الموتور؟ لا، هذا راه ديال سيدي الروبيني، اش من الموتور؟ حليت ال capot. دابا هو قال ال capot، هي حلت المالا، يلا. راه ما كاين حتى موتور، راه كاينه les valises والمحفظه، هادشي اللي كاين. اييه، هادي عمرني شفتها انا عندي في الطوموبيل هادي. وانا دابا حليت ال capot، واش ندير؟ كاين شي دخان؟ كاين واحد الدخان، راه هو لهي كيبان ليا في الجبل. واش كاين شي دخان في الموتور؟ لا لا، ما كاين حتى حاجه، كاين. والله حتى بعض المرات كيطرا شي بلان بحال اكثر من بعض المرات، كدير الساروت في يدك وكتبغي تخرج، كتلبس السبرديله وهادي وكتقلب على الساروت، وفينا هو الساروت؟ وكوكا عباد الله، يلاه درتو في يدي وانت دارو في يديك وكتقلب عليه. والله حتى كتوقع بعض المرات. واحد بزاف ديال السلوك والخيوطه، وانا هادشي راه كاع ما قراو ليا في ال permis، ما عرفتش من نبدا. انا راه قراوني l'accélérateur وال frein وال vitesse، هادشي اللي قراوني. شوفي الرويد شحال درتي فيه. وال vitesse. انا كنتحدى ايه وقدامكم في فيديو، حيت دابا قلتي لي حلفي، انا غنحلفك في الفيديو. اقسم بالله الا نعطيك 5000 درهم، اجي لهنا نعطيك 5000 درهم الا تلاحيتي عمتي في داك الداير اللي نسولك. اه. تعطيها OK، تعطيك خاطرك تلاح انا والثلجاجه ولا دابا حنا مخاطره، نعطيك 5000 درهم تاخديها تلاحيتي. نعطيك انا 5000 درهم تلاحي؟ لا، تعطيني 2 مليون ما نتلاحش. عرفتي علاش؟ انا الا قصت غير بحال هكا دابا نمرض واحد شهرين. sensible. مانيش مناعة قويه. تلاحي؟ لا. وسير تعاون. 5000 درهم. 5000 درهم، 5000 درهم. الدراري، شي واحد يقدر هاد التحدي هذا، 5000 درهم ويتلاح في هاد الضيعة هادي، ولكن راه بادر الثلج هنايا غتكون ناقص 30 هنايا، هي القليلة تكون تما. الا كان شي واحد غيديرها يدير في commentaire الدراري، نعرفوا هاد الشجاع هذا. صافي، ما عندكش شي كلمة اخرى تقولها؟ ما تلاحيش ليه. شو الضيق كيداير؟ OK، غير نصك. لا، ما يمكنش. غير النص. غنمرض والله. هاد الدريه مسكينه، الدري الشيعة مريضه مسكينه في وجهها، الله يشافيها. اتخاطروا، باش بقيتش ديرونا العاطفه، حنا تخاطرنا، انت تخاطرتي دابا. وكان علاش كتبين فيها زعما كاين وكدير؟ انا في الاول ما كانش كنسحاب واش فيها دايرة بحال هكا في وجهها مسكينه، الله يشافيها ويشافي جميع المسلمين. حتى 10 والفلوس اللي في هذاك الرقم اللي زلتيها تاخذهم. صافي مزيانه. يلا اختار. الامور خير الامور اوسطها 5. 5. 5 كاينه، هز الفلوس اللي كاينين في الخمسة. بسم الله. راهي الخمسه، خذ الفلوس اللي كاين فيها. 20 درهم. لا يهز نسكوتش، راه سكوتش هي. تحيد السكوت. زادو 20 درهم، سير على الله مزيانه. ها هي من هنا. الله يخليك. صافي اخي. الله يعطيك الخير، شكرا. اختاري من 1 حتى 10 والفلوس اللي هذاك الرقم اللي اختاريتيه نعطيه لك. 8 كاينه، 8. يلاه هزي بالصحة والراحة. جات 100 درهم. اكبر ثمن هو 8. هزيها. فيها 100 درهم، هزيها. جري. ما بغاتش. ها هي وتبغي بزز منا. صافي شحال جاتك؟ 100 درهم. يلا بصحة وراحة. عندي ارقام من 1 حتى 10 ياك، وكل رقم داير عليه فلوس. دابا انت تختار رقم والفلوس اللي فيه غادي تاخذ. مزيانه. يلا اختار رقم دابا. 6. 4 كاين 4. جاتك فيه 50 درهم. هاي هاي. طالع مسكين مكفوف. هاك. شد. بلان الدراري، بلان والله يسا بلان تمشي على الناس. صافي بسم الله. يلا. تا هو كيمشي عند الناس. صافي راه 50 درهم هادي. صافي يلا بصحة وراحة. صافي ما كاين لا سؤال لا والو. صافي ربحتي direct، ربحتي. مسكين قال له صافي الله يحفظك. يلا بصحة وراحة. نتشارك معاك انا، ما كاين مشكل. اتعزل الرقم من 1 حتى 10. الرقم اللي عزلتي وجاو فيه الفلوس اللي كاينين غتاخذهم. 8. 8. لا. انا نعطيك محاولة أخرى حيت 8 خداوة. انا نعطيك محاولة أخرى. 6. 6 كاينة 6. معلم كاين. ها هز الفلوس اللي كاينين في 6. راهي 6. هادي. شحال جاتك تما؟ 50 درهم. يلا قلع ال 50 درهم ديالك. صافي. حنا عليك. الله يحفظك. يلا. بالسهل عليكم. راجل مرت محمد. هاد السكيتش بزاف والله بزاف. جوجو. الرجال راه ضاربين طم ساكتين، امتى غيدويو؟ تا غدت واحد 5 سنين في المدونة عاد غتلقاهم حاط قرعه هو وصاحبه وجالسين كيناقشوا عشر الله. ترى قالب هذا قالب انا. انا القالب اصحابي. مش كيعجبوك كاملين لابس لون واحد ال noir. سير. اللي ما فهمش اييه كيفاش دابا انا طلقت مع المراة اييه نعطيها الدار اييه والنفقة والولاد ونزيد نصرف على راجلها، هذه بتسطيني هذه. وكان بونجا. كيفاش؟ كان بونجا وكان دير بحالي داكشي اللي درت انا. ايه درتي؟ طلقت المراة ايه وتزوجت مرت السي محمد. اه ناضت المراة عندي بقى فيها الحال. ايه تزوجات بالسي محمد. والنفقة شنو درت فيها دابا؟ انت كتشد وكدير. وهذا هو القالب دابا، داكشي اللي كيعطيني السي محمد ايه كنقص منه شوية وكنرجعو للسي محمد. هاك هذه ما طاحتش عليا. اي وقول لي دابا انت فين ساكن؟ انا ساكن في دار السي محمد. والسي محمد فين ساكن؟ ساكن في داري. والولاد ديولك عند من؟ ولادي عند سي محمد. ولاد السي محمد عند من؟ عند سي محمد، حيت غلطوا داكشي صيفط الزمر كامل. وانا راه طرا لي وهو واحد مات بالضحك. المقابل. انا راه لصقوا لي واحد هاد الدري هذا ومات بالضحك. جوج ما عرفتهم ولاد من. هذوك جوج توام. يا جوج ولاد السي توام، محمد. انا تخربقت في هذوك الجوج انا. واش هادوك وغيكونوا غا ولاد السي محمد. ولكن انا راه المدام ديالي مزوجه بحسن. وراه مرت حسن كان واخد السي محمد قبل واخدها. خويا هادشي تيتخربق هادشي. وشوف. فيه هي. وصافي هادشي هادشي راه هادشي راه خاص. على حسابك. لا على حساب السي محمد، على حساب السي محمد. ما شرفتيناش بالسميه. السي محمد. الله تعالى الدراري قلبوا على هذا السكتش هذا وتفرجوا فيه، والله حتى مده الضحك. المهم الدراري والدريات اللي كنتو كتفرجوا حتى لهاد اللحظة هذه، حتى لهاد الدقيقة هذه، ما تنساش دير واحد abonné، واحد j'aime، واحد commentaire، نكبروا la chaîne. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سنة سعيدة.